ممكن تيجي عن طريق انبس الرادار السماك غير التي بي وغير البروشيلا. هجمع الكلام بعدين في الاخر. خلينا نكمل بس. شباب خلاص انت بتقول حاجه؟ طيب الموضوع اللي هنتكلم فيه دلوقتي شباب بس انا موافق. كاميرا كده. افتح شبابيك. هفرجكم والله هيثم ما تبقاش متذمر على طول كده. شباب ورا السماء. لا انا فاتح شباب شباب ركزوا معايا بس لو سمحتوا. ما تفهموش انتوا فين؟ يعني انت عايز تقنعني تفهموا انتوا قاعدين؟ هي المشكله في الوقوف دلوقتي؟ طب ركزوا معايا بس لو سمحتوا. الموضوع اللي هنتكلم فيه دلوقتي هو موضوع ما عدناش بنواجهه في حياتنا كتير. يعني للامانه مش من الحاجات اللي هتشوف فيها عيانين كتير في حياتك. كويس؟ والموضوع ده كان كارثه على مستوى العالم ككل في القرن ال15 وال16 ومات تقريبا في اوروبا من تلت لنص سكانها بالمرض اللي هنتكلم عنه النهارده. الموضوع ده كمان كان مشهور قوي في الاماكن اللي فيها تجاره او حركه سفن، المواني. يعني المدن الساحليه اللي فيها تجاره وفي مراكب بتروح وبتيجي فيها كانت مشهوره جدا بالقصص دي. والموضوع ده كمان من الحاجات التاريخيه اللي اتذكرت في الانجيل والتوراه، واللي اتذكرت كمان في احاديث شريفه، واللي كان في صحابه ماتوا بيها. هو بالظبط كده هو البليج او اللي بنسميه الموت الاسود اللي بتعمله بكتيريا اسمها يرسين. ايه ده بقى؟ كده؟ الكاميرا لا. انا بقول لك شبكت مخصصه شباب الطاعون من الحاجات اللي الحمد لله رب العالمين تقريبا نقدر نقول ما عادتش ظاهره او بنشوفهاش بشكل عنيف، لانه الحمد لله بقى ليها انتي بايوتيك وبنستخدم الانتي بايوتيك معاها وبيجيب نتائج. يمكن سمعنا عن القصه دي من حوالي 3 أو 4 سنين في قرى قريبه من السلوم على الحدود مع ليبيا، يعني اماكن في ليبيا قريبه جدا من السلوم ظهر فيها الطاعون وبدا ينتشر، ولكن الحمد لله القصه اتلمت وما حصلش منها اي مشاكل وكانت محدوده حالات الاصابه هناك. طيب امال احنا بندرسه ليه تاني لما انت بتقول ان الموضوع بقى سهل؟ مشكله البليك انه من الحاجات اللي هنشوف دلوقتي هو اجريسيف جدا جدا جدا. عندنا انتي بايوتيك، لكن تعالوا نتخيل دلوقتي ان واحد دماغه قذرة راح جاي عدل سترين من الياسينيا بيستس وخلى فيها جينز بتاعت الانتي بايوتيك ريزيستنس، او حتى من غير ما يحصل ده بشكل ارتفيشال حصل ناتشرالي ان هي اكوايرد جينز بتاعت انتي بايوتيك ريزيستنس. ساعتها هنرجع تاني لكارثه الطاعون اللي بيحصد ملايين من البشر. متخيلين؟ احنا كل خوفنا من القصه دي انها تعمل لي او انه حد يعدل في البكتيريا دي ويعمل لي منها بيولوجيكال ويبن، سلاح بيولوجي. هي يمكن ده من اكتر الحاجات المرعبه دلوقتي اللي ممكن فيها يستخدم البليك از بيولوجيكال ويبن. طب تعالوا نتعرف على القصه بالظبط واقعدوا يلا نتكلم عنه بسرعه. يلا يا رجاله. الطاعون واحده من اشهر الاحداث التاريخيه اللي مرت في التاريخ، تاريخ الصحابه تحديدا، التاريخ الاسلامي. يعني كان طاعون اسمه طاعون عمواس. ده كان حصل في القدس او بلد قريبه من القدس، يعني في فلسطين، بعد ما تم الفتح الاسلامي للشام، فلسطين تحديدا. وفي الفتره دي حصل انه مات فيها بنتكلم حوالي 25,000 بني ادم. يعني ده في الضواحي بتاعت القدس في الفتره دي. كويس؟ كان منهم 2 من 10 مبشرين بالجنه. معاذ بن جبل ابو عبيده بن الجراح.
ماتوا بالبليك. هو ليه ماتوا بالبليك؟ دكتور معاذ نجا مش الله مبشرين بالجنة. معاذ نجا مش مبشرين بالجنة. امال مين 10 مش من الجنة؟ مش منهم معاذ بن جبل. طب منهم الأربعة؟ معاذ بن جبل دي الحديث اللي فيه. إيه؟ وزنه 70 كان 10. هو الأربعة الخلفاء والزبير بن عوام وأبو عبيدة بن الجراح وسعد بن أبي وقاص وطلحة بن عبيد الله و عبد الرحمن بن عوف كمان بس مش معاذ بن جبل. امال مين اعلم امتي بالحلال الحرام؟ نعم؟ اعلم امتي بالحلال والحرام اللي هو سعد بن أبي وقاص. عبد الله بن عباس. عبد الله بن عباس. لا بتتكلم عن واحد تاني هو ابن معاذ. اصل انا ابن معاذ انا حافظ. نعم. طب صلى على النبي. دوروا لي كده تاني في القصه دي فكان فيها بعدين. على كل يعني في حديث مهم قوي في قصه الطاعون، احاديث كتيره وردت عن موضوع الطاعون انه اللي بيموت بالطاعون بيموت بالشهاده، لكن الحديث المهم جدا الحديث ده اللي هو ايه بقى؟ الطاعون آية في الركب التالي بها أنزل الله جل ناس من عباده فإذا سمعتم عنه فلا تدخلوا عليه وإذا وقع على الأرض وأنتم بها فلا تفروا منه. بمعنى إن الطاعون لما كان بيظهر في بلد الرسول صلى الله عليه وسلم أمر بكده، لو ظهر في مكان أنت فيه ما تخرجش وانتظر قضاء الله، لو ربنا كتب لك هتموت هتموت. ولو ظهر في مكان ما تروحوش تحت أي سبب من الأسباب. وده باي ذا واي الشروط بتاعة الكارانتينابل ديزيزز. يعني إيه كارانتاين؟ يعني الحجر الصحي. الحجر الصحي يعني انك تفرض حجر صحي على مكان ما، ان المكان ده ليه شروط معينه. شروط معينه يعني ايه؟ يعني لو انا قلت ان انا هفرض حجر صحي على منطقه العباسيه يبقى ممنوع حد يخرج من العباسيه وممنوع حد يدخل العباسيه. خلاص دي منطقه معزوله. ليه منطقه معزوله؟ عشان انا عايز اوقف انتقال المرض. للدرجه دي ما هو الرسول لما قال كده ما حدش يخرج من البلد دي، لانه اي حد خرج من البلد دي هو ممكن ينقل المرض، لانه ممكن يبقى المرض عنده هو لسه في الانكيوبيشن بيريود مفيش اي سيمبتومز، وممكن يبقى واخد حاجه في جسمه تنقل المرض. مش فاهمك. اما نشوف دلوقتي المرض بيتنقل ازاي هتفهمه. برضه من الحاجات الطعام رجس ارسل على طائفه فاذا سمعتم به في الارض فلا تقدموا عليه واذا وقع الارض وانتم فيها فلا تخرجوا فرارا منه. تمام؟ طيب ماشي. الكتاب المقدس في العهد القديم يعني كان في التوراه طلع برضه عند يعني مذكور بالتفصيل انه كان اصاب مجموعه من الناس وهكذا. وده كانت واحده بتعبر عن القصه دي بيستنجدوا ربنا بقى ان كان طاعون القدس ده مشهور قوي في الكتاب المقدس. على كل بيسموه الموت الاسود ويرحمه. الأولانية بس أنا قريت كده كده كان مكتوب فروا من المجنون كنا بنفروا من الأسد. فروا من؟ مجنون. هو المجنون ده هو الليبروسي ولا؟ الليبروسي. هو مش مطلوب مش سهل العدوى دي يعني؟ مش هنتكلم بقى في ده حديث ده قصة ثانية. تمام؟ على كل ليه بيسموه الموت الاسود او ايه القصه بتاعت البليك؟ واضح انه اللي رسم الرسمه دي واضح ان الموضوع فيه فار في القصه يعني هو مرتبط بالقوارض فعلا. لان المرض ده يعتبر برضه زونوتيك ديزيز. المرض ده بيأفكت الراتس، القوارض بصفه عامه بالذات الراتس اللي عايشه في المدن. بيجي عندها والاورجانيزم بيمشي في البلاد عندها وبيقتلها على فكره. يعني توصل لمرحله انها تموت لانه بيأفكت الرات ده سيستميكالي زي ما حكيت لكم دلوقتي هو بيعمل فينا ايه وبعدين يموت الفار. هو زي ينتقل من فار لفار، بينتقل من فار لفار عن طريق الباشا ده. استنى فاكرينه في الفار؟ فيها الخط اهو. ايوه في الكسر اللي في السلايد. هو الفكره كلها ان ده المربوط اللي بينقل الديزيز من فار لفار. ده نوع من البراغيث الفليز اللي هي بس دي الرات فلي، يعني هو ده البراغيث بتاعت الفئران مش بتاعتنا احنا اصلا. يعني هو مش بيجي لي كبني ادم البرغوث ده بيجي للفئران، بيبقى موجود في الشعر بتاع الفئران ويمص دم من الفار ويروح رايح لفار تاني يمص ده يروح مص دم من الفار وهكذا. هو اللي بيحصل فعليا ايه يا شباب؟ عايزكم تفهمين القصه دي. هو لما البرغوث ده راح مص دم من الفار خد الاورجانيزم بتاع الياسينيا دوسس. حلو الكلام؟ ومصه هنا ففضل موجود الاورجانيزم
في المنطقه بتاعت النيزوفارنكس. حلو؟ الاورجانيزم يبدا يريبليكيت وعدده يكتر في النيزوفارنكس بتاع الفيل، وبالتالي يعمل شكل من اشكال الكلوجر بشكل او باخر، لان الاورجانيزم كتر فقفل زور البرغوث. بالك انت من على كل يعني، فتلاقي البرغوث ده دايما جعان لانه ما بيشبعش. البلاد اللي هو بياخده دايما بيقف عند الفارنكس، ما بيكملش تحت الجلدي، فدايما جعان فيبقى اجريسيف، فتلاقيه يقرص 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 يقرص. هو لما بيجي يقرص فار ياخد منه البلاد، خلاص ماشي، هو ادي فار اهوت، ده فار مجازا، ده فار. المهم لما قرص بيجي لما يجي يقرص واحد تاني في الموند بتاع الفايت دي يعمل فوميتنج فينزل الاورجانيزم، لان الاورجانيزم بيتحول في منطقه الفاركس فينزل البكتيريا اللي كانت موجوده في منطقه الفاركس في مكان الجلود، فيبدا الاورجانيزم يعدي من مكان القرصه دي ويروح لافت ورايح في اسم الفرد كله، هوب هوب الفرد في الاخر ايه؟ هيموت. طب احنا ايه علاقتنا بالليله دي؟ يعني انت بتتكلم ان في اخر الفئران هتموت. ماشي. مات الفئران. ايه الكارثه في الموضوع ده؟ لا دي كارثه. هي بالظبط كده، هي كارثه بجد. هي كارثه ايه بقى؟ ودي من الحاجات اللي بيحكوها الناس اللي كانوا في اماكن فيها طاعون، انه من اول العلامات اللي لاحظوها الناس اللي مش اطباء، لاحظوا ان البلد بقت مليانه فئران ميته. ودي نذير ان في كارثه جايه. بيلاقوا فئران ميته في كل حته. اشمعنى يعني؟ الفئران بدات تموت والبرغوث جعان فعايز ياخد دم، فيدور على هوست جديد غير الفئران. ما هو الفئران ماتت. اقوم يا معلم البرغوث يدور على حد ياخد منه، يلاقي مين قدامه؟ البني ادمين. تعالى بقى يروح جاي رايح قارص بني ادم الثاني الثالث الرابع، ويبدا الديزيز ينتقل من الانيمالز اللي هي الرودنتس او الفئران او الرات للبني ادمين بالطريقه دي. فهمتوا القصه؟ يبقى المرحله هو في الاصل ان انا عمال ينتقل من مين لمين؟ من قارد لقارد، من اي نوع من انواع القوارض عن طريق القصه بتاعت ايه؟ القرص، لكن في الاخر لما الفئران هتموت يجي يتنقل لي صاحبنا للبني ادمين. ايه ده؟ في مان تو مان ترانسميشن. خلينا اقول لكم بس الاول هو بيتنقل للبني ادمين ازاي؟ لو افترضت ان الراجل ده اتقرص في المكان ده هنا كده، يعني في دراعه، فالاورجانيزم يبدا يريبليكيت وهنقول بيطلع توكسينز ايه ويعمل ايه وايه الفيرنس فاكتورز بتاعته، لكن في الاخر هيبدا يمشي في الليمفاتكس فيوصل للليمف نودز ويعمل لي شكل من اشكال البليك بنطلق عليه بابونيك بليك. البابوس دي اللي هي الليمف نودز اللارج قوي اللي كانوا بيلاقوها مليانه بليكوفاكشن لونه اسود. يعني العيان بعد القرصه دي يبدا يسخن جدا جدا ويبقى مليز ونايم في السرير وكانه سيمي دوماتوز كده، والليمف نود بقى ايه؟ حاجات محترمه. لدرجه زمان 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 كانت التراديشنال ثيرابيست وحتى الدكاتره كانوا بيفكروا طب نعالج العيان ده ازاي؟ يروحوا فاتحين الليمف نودز دول يطلع لك منها بلاك كازيشن بالمنظر ده، ده ناتج عن الرياكشن العنيف اللي كان حاصل كجرانيولوتس رياكشن جوه الليمف نودز ديت. ممكن الفيفر تقل وتسبسايد شويه، بس ده مش معناه ان العيان هيعدي. مش شرط. ليه يا دكتور؟ ما انت في الاخر انت قللت فعلا كميه الاورجانيزم اللي كان جوه، بس في الاخر انت ما قتلتوش. متخيلين القصه؟ طيب نكمل. العيان بتاع البابونيك بليك ده الاورجانيزم كان موجود في الليمف نودز والليمفاتكس، صح؟ هل في اي ما يمنع انه ينزل الليمفاتكس ويخش سيستميكال في الجسم كله؟ في اي حاجه تمنع ده؟ لا. وبالتالي ممكن يخش في ستيج ثانيه اسمها سيبتيسيميك بليك. يعني كلها يعني ببساطه مش الاورجانيزم في البلاد وعمال يتفسح وعامل لي سيبتيسيميا. الاورجانيزم بالتوكسينز بكل السكريشنز بتاعته عمال يتمشى في البلاد فهيوصل لكل حته في الجسم. بما فيها ايه الحته اللي هيوصل لها؟ بما فيها الريسبيراتوري سيستم، وهو عمال يوصل لكل الاماكن وبالتالي يوصل للضرب. فممكن يعمل لي شكل من اشكال البليك اسمه نيومونيك بليك. ده معناه ان الاورجانيزم في اللنج وممكن يطلع مع الريسبيراتوري سكريشنز فيتنقل ساعتها من مان. يبقى دي الحاله الوحيده اللي ينتقل فيها البليك من بني ادم للتاني عن طريق الريسبيراتوري سيستم. لو كان نيمونيك بليك يتنقل لواحد تاني يجيب له نيمونيك بليك. طب اللي جاله نيمونيك بليك ده
يعني الاورجانيزم دلوقتي عنده هنا فين؟ في الريسبيراتوري سيستم. هل فيما يمنع انه بالريسبيراتوري سيستم يروح نازل للبلاد ويبقى سيبتسيميك بليك؟ مش معنى. صح؟ يعني السايكل مش مالهاش حدود يعني. فهمنا شباب القصه؟ يبقى انا كده عندي كام كلينيكال بيكتشر او كام فورم من البليك؟ 3. بابونيك بليك بتاع الليمف نودز، نومونيك بليك اللي بيجي في اللنج، وسيبتسيميك بليك اللي هيجي لي فين؟ في البلاد كله، في الجسم كله. تعالوا نبص تاني يعني السايكل بتاع القصه تاني تفصيلي. بصوا هنا في الاكسيلري ليمف نودز دول، شايفين ولا مش واخدين بالكم من القصه؟ لو خدتوا بالكم هتلاقوا الليمف نودز عامله ازاي؟ شايفين الليمف نود دي؟ شايفين الليمف نود دي قد ايه؟ خدتوا بالكم الحجم ضخمه قد ايه؟ اهو ده شكل من اشكال البوانك بليك، ده ديزيز بيرسون بجد. بصوا المنظر هيبقى اوضح في الكبسوله اللي بعديه. شايفين الليمف نود عامله ازاي؟ الليمف نود على حق البيضاء، ده شكل اشكال البوانك بليك. ده شكل اشكال البوانك بليك. شايفين الليمف نودز واصله للارجمنت لاي درجه؟ شايفين المنظر؟ ده كان بابونيك بليك، كلام جميل. طيب ليه مش دول؟ ايوه. اما النمونيك بليك في الاخر انه ممكن يوصل للريسبيراتوري سيستم، وساعتها ممكن يتنقل من مان تو مان عن طريق الانهاليشن او الريسبيراتوري سيستم. ده عيان مات بالسيبتسيميك بليك. لو خدت بالكم اطراف ايديه نفسها الجسم بدا يبقى البلاكشن كلر، والاطراف نفسها وكانها جانجرينس. هي مش جانجرين باي ذا واي، بس نتيجه السبتسيميا العنيفه والتوكسيميا الرهيبه اللي هتبقى مع القصه دي السيلز هتبدا تموت. وحتى فكره الموت الاسود اللي افتكروها كده بالاطراف اللي بتسود، الحتت اللي في الاطراف دي كلها بتسود بالمنظر اللي شايفينه في السبتسيميك بليك بالمنظر ده. ماشي يا شباب؟ يبقى ده القصه في الديزيز العنيف اللي كنا بنسميه البليك او الموت الاسود. اللي عايزين نبص عليه في الورق، بصوا معايا بسرعه تاني كده في صفحه 107 تاني. لا خالص، يعني تعالى نقول هو ليه بيبقى شكل الوباء العنيف في اي بلد في الدنيا؟ ما احنا حكينا ده برغوت جه من الفار وراح ناقل لواحد. الواحد ده لو عشان كده القصه بتاعت الحجر الصحي ما هو ممكن يبقى لسه في انكيبيشن بيريد ويسافر لبلد تاني. هو ما فيش فيه بيراميد اهو، لكن الاورجانيزم هيبقى عنده في البلاد بعد ما يبقى بونيك يبقى سيبتسيميك ويجي يتنقل من البلاد لحد تاني، او يبقى ريسبيراتوري ويتنقل عن طريق ريسبيراتوري سبستيشنز لبني ادمين تانيين ويبدا يتنشر في كوميونتي مختلفه. مش كده بقول لكم يا جماعه ممنوع يخرج اللي اي حد من البلد دي ليه؟ لانه ببساطه ممكن يبقى في انكيبيشن بيريد فهو ينقله شخصيا، او ممكن في هدومه او ثنايات جسمه او شعر جسمه يبقى فيه برغوث مهما فتشته مش هتفليه. صح؟ برغوث موجود فلي ياخد بيبقى عنده الديزيز، هو لما يروح لبلد ثانيه او يخرج من البلد دي يروح مكان ثاني ينتقل بالاورجانيزم. ليه كنت بقول لكم المدن الساحليه مشهوره بالقصص دي؟ عشان المراكب اللي في المواني من اشهر المواني مشهوره في القصه دي بقى. البطن بتاع المركب، ما اعرفش عارفين الديزاين بتاع المراكب ولا لا؟ بطن المركب هي حته رطبه ودافيه، فمشهوره ان بتبقى مليانه فران. مش عارف عارفين كده ولا لا؟ الفئران دايما بتحب الاماكن الرطبه الدافيه، مش كده تلاقوها في الانفاق، في البلاعات، في اي تانل، اي مترو انفاق. لو انت ركزت كده ده في محطه رمسيس ولا حاجه هتلاقي في فئران بتعدي كده على تحت الارض. بلاش النينجا، سلاحف النينجا. المعلم رشدان كان قاعد فين؟ منفار في الاخر. ما اعرفش بس ما تنسوش يعني. على كل يبقى بص اللي هنعلم عليها مهمه جدا جدا بالنسبه لي يا شباب. صفحه 107 يرسينيا بيست، صلوا على النبي. يرسينيا بيست هنعلم على الفيرينس فاكتورز. الفيرينس فاكتورز ده ايه بقى؟ بصوا كميه العنف اللي عند الاورجانيزم ده قد ايه. رقم 1 بولي بيبتايد كبسول. يبقى ادي كبسولين. كبسول نوع ايه؟ بولي بيبتايد. ما احنا قلنا يا جماعه اغلب البكتيريات كانت عباره عن بولي سكرايد، صح؟ ما عدا انواع من الاستاف كانت هي اليورينيك اسيد. وادي النهارده صاحبتنا ايه؟ ماشي. ايه تاني؟ والباسيلس انثراسيس اخبارها ايه؟ بالظبط كده. هاز انتي فاجوسيتك انتي كومبلمنتري اكتيفيتي. ماشي، ده عشان هو الكبسول دي الفانكشنز بتاعته. عنده كمان اندوتوكسين. ليه؟ هو جرام نيجاتيف؟ هنعرف انها جرام نيجاتيف باسيلاي، وده اول سطر عندكم في الصفحه فوق. بما انه اندوتوكسين ده بياكد اول سطر عندنا في الجنرال كاركتر ان هو جرام نيجاتيف اورجانيزم. كمان عنده
بلازمينوجين اكتيفيتور. ايه بلازمينوجين اكتيفيتور ده؟ حول بلازمينوجين ايه؟ ايه بلازمينوجين ده؟ حول بلازمينوجين للبلازمين. مش سامع. لا التاني اللي انت بتتكلم عليه ده حاجه ثانيه، ده الكواجيليز. ده الكواجيليز حاجه ثانيه خالص غير البلازمينوجين. كسر الفايبر. كسر الفايبر اللي هو فاكر يا جماعه كان في الفسيولوجي ده اللي كان لما يتحفز يكسر الفايبرينوليتيك. وصاحبنا بما انه فايبرينوليتيك ده معناه ايه بقى انه فايبرينوليتيك؟ يعني ده اي مكان هيبقى فيه فايبرين بيكسره فيفتح السكه ويفتح الطريق لمين؟ للاورجانيزم، فيزود السبريد زي الستريب اللي كنا بنتكلم في سبريدنج فاكتورز. خلاص؟ يبقى بروموت الديسيمينيشن اوف ذا اورجانيزم، وكمان بيكسر السي 3 بي. يعني حتى السي 3 بي اللي كان بيعمل اوبتمايزيشن ده هو بيكسره لي، وبالتالي يبقى انا برضه بخسر واحده من الاميون ميكانيزمز او ريسبونس اللي ممكن تبقى ضد صاحبها. اوكي. كو اجيوليز انزايم بس عند درجه حراره 27. انا باكد تاني عشان ده عكس اللي فوق. كو اجيوليز ده عكس اللي فوق، بس كو اجيوليز انزايم بيطلع عند درجه حراره 27، يعني في الغالب ده يطلع عندي في الجسم جوه. لا ده ملوش علاقه بالجسم. 27 دي ملوش علاقه بالجسم. احنا 37 يا شباب. طيب اما الديزيز البلاك ديس عرفنا سورس كونفكشن، عرفنا مود اوف ترانسميشن الثلاثه، وعرفنا الثلاثه كلينيكال بيكتشرز. صفحه 108 هتلاقي بابونيك بليك، نمونيك بليك، والسيبتيسيميك بليك. نقرا مع بعض كده السيبتيسيميك بليك. قول يا جرحي كلام السيبتيسيميك بليك بقى عايزنا. مش سامعك يا جرحي. صفحه 108 سيبتيسيميك بليك. كانت الكونديشن لارج Beta condition, large number of organisms present in the blood. DIC اللي هو ايه؟ disseminated intravascular coagulopathy. This is the gangrene and plaquing of various parts. various parts of the body. وعشان كده سميناه الموت اللي اسمه بلاك. ها؟ كمان fragility causing hemorrhage in the skin and black patches. ماشي يا شباب؟ يبقى القصه من كل الجوانب، عشان كده هو يدخل في الدي اي سي يبوظ لك كلوتنج فاكتورز وعمل لك هيموريدج، فبقيت انت عمال ما انتش عارف تسد نزيف ولا الكلاس اللي بتتكلم. اللاب دايجنوزز هنعلم هنا برضو علامه عشان البيولوجيكال سيفتي مهمه قوي. البيولوجيكال سيفتي ليفل هنا بنتكلم برضو من 3 ل 4 زي البروسيلا. هنا كده 2 3 وهنا 2. طيب انا اسف انا اللي عكست. انا عكست الترتيب. يعني من 4 3 2 1 اعلى ليفل 1. فبنتكلم 2. فممكن بنتكلم في 2 وهناك 2 بنتكلم في 2. الليفل 2 اللي هو يعني برضو انا من اعلى البيولوجيكال ليفلز. هبقى اوريكم البيراميد تاني دلوقتي، انا اللي لخبطت معلش انا اسف. خلاص؟ فالفاسيلتي اللي محتاجينها هنا بيولوجيكال سيفتي ليفل اعلى ما تكون، لان هو هايلي كونتاجيوس يتنقل باكتر من طريقه. السبيسمنز وانا بعمل لاب دايجنوزز عادي خالص على حسب السايد اوف انفكشن، يعني المكان اللي فيه ايه؟ الديزيز. والله لو بابونيك يبقى هاخد من اللي هو الليمف نود. ما هو بابونيك ليمف نود يبقى هاخد اسبرين من الليمف نود. لو سيبتسيميك يبقى عينه بلاد. لو نمونيك سبيوتوم ريسبيراتوري سبيكشنز منها السبيوتوم تحديدا، او لو هتاخد تعمل برونكيال موشن. حلو قوي. الدايجنوزز هنا هتلاقي عندي دايركت واندايركت برضه. دايركت يعني هدور على اورجانيزم اتسيلف وايزوليشن، اما الاندايركت اللي هو تدور على الاميون ريسبونس. فانت الاميون ريسبونس هتدور عليه ازاي؟ عن طريق الإلايزا. خلاص؟ الإلايزا بتدور على الكابسولار انتيجين، ده من الحاجات السهله اللي انت تلاقيها. البي سي ار يا شباب رغم ان مكتوب عندكم انه اندايركت، بس امانه يعني ده دايركت. انا بدور على حته من الاورجانيزم. هو صح بيتحط في الدايركت لانه حته من الاورجانيزم. اوكي؟ اما الدايركت ميثودز بالفيلم، بصوا هنا بالفيلم مكتوب عندي ايه؟ احنا قلنا ان هي جرام نيجاتيف شورت باسيلاي. ماشي. دي مشكله خالص، بس ممكن تتسبب بكام ستين بقى؟ جيمز ستين، ليشمان ستين. تمام؟ وبعد اذنكم ارجعوا تاني لاول صفحه في اليرسينيا ليست كده. هتلاقوا في الجنرال كاركترز خالص في تاني صفحه. صفحه 107 انها شورت جرام نيجاتيف باسيلاي اكزيبت باي بولار ستيننج ويز ليشمان اند ميثايلين بلو ستين. تديني البايبولار ستيننج دي هنبقى نجيب سيرتها تاني في العمل، لانها مش عليكم الحمد لله في العملي، بس على كل التاني. يبقى انا بس اللي عايز اعرفه
انها مش بس بالجرام ستين، لكن احنا قلنا جيمزا ميثايلين بلو ليشمان ستين، دي كلها سبيشال ستينز ممكن تصبغها. ايه سبيشال ستينز خدناها من الاول؟ ستاف ستريبت نايسيريا ما كانش عندنا حاجه، بدانا السبيشال ستينز من اول الدفتيريا لما قلنا الميثايلين بلو برضو، وايه كمان؟ ونايسر ستين عشان الفوليوتيدز، وقلنا في التي بي والليبروسي الزيل نيلسون والموديفايد زيل نيلسون. كان حاجه ثانيه فيها سبيشال ستين؟ مين؟ خدنا في الباسيلا سانتراسيس لما قلنا الليشمان ستين، سبور ستين، كابسولار ستين اللي هي ماكفيديال رياكشن، دول كلهم كانوا سبيشال ستينز. وادي النهارده بايبولار ستين بالميثايلين بلو او الليشمان، وكمان الجيمز ستين ممكن تصبغها. كلير؟ التجميعات دي لازم نبقى مرتبين دماغنا عشان نبقى فاكرين الحاجات الاكسبشنال يعني. طيب نكمل. كالتشر انا ممكن ازرع على ميديا زي الشيت بلاد اجار او الصوديوم سلفايد بلاد اجار، ونعلم كده على الصوديوم سلفايد بلاد اجار دي سيلكتيف ميديا. واحنا ما خدناش في العملي بس هي سيلكتيف، زي ما قلنا على المانيتول سلطه اجار بتاعت الاستاف اللي كانت هي كانت سيلكتيف برضه، ما خدناش في العملي بس سيلكتيف. وممكن يطلع على الماكونكي وتتحط في لسته النون لاكتوز فيرمنتنج. هنعلم بعد اذنكم على انها نون لاكتوز فيرمنتنج. زي ايه طلع كده مثلا؟ ما زي السالمونيلا؟ طب زي الكليبسيلا؟ كانت فيرمنتنج ولا ليه فيرمنتنج؟ لا والشجيله كلها نون صح؟ طيب انكيوبيشن علموا عليها علامه مهمه جدا يا شباب، لان ده واحده من اهم الاكسبشنز عندنا. الانكيوبيشن انكيوبيتد ايروبيكالي بدرجه حراره كام؟ 27 مش 37 دي مش غلطه 27. مش كده بقول لكم دايما احنا اغلب البكتيريات اللي عندنا في المنهج كلها درجه حراره 37 في الانكيوبيشن صح؟ ما عدا بكتيريا كانت عاليه قوي اللي هي اتش بايلوري والكامبيلوباكتر، دول كانوا 42 43. والواطيه اللي هي صاحبتنا دي كانت محتاجه درجه حراره كام؟ 27. خلاص لمده 2 ل 3. والايدنتيفيكيشن عن طريق التستات اللي سهله خالص. وفي عندنا انيمال باثوجينيستي ممكن نعملها، ان احنا نحقن في الانيمال العينه اللي زرعناها ونشوف الافكت عليها، بس الكلام ده ما بيتعملش الا في حاجه اسمها ريفرنس لاب، يعني معامل المرجعيه. والمعامل المرجعيه دي هدفها انها بتقيس عليها انت المعمل بتاعك مظبوط ولا مش مظبوط. يعني انا بعمل تيست عندي وابعته اتاكد ان هو مظبوط ولا لا في مكان تاني اللي هي بنسميها ريفرنس لاب. عندنا هنا في مصر المعامل المركزيه لوزاره الصحه، وفي اماكن كتير بره معروف ان هي تعتبر ريفرنس لاكثر من مكان. سيرولوجيكال دايجنوزز ده لو الكالتشر بتاعتي طلعت نيجاتيف، ويهمني قصه التتر. تمام؟ التتر في عينتين، مش تتر عند العيانه، مش من الطبيعي ان كلنا جالنا بليك. لا، هو انا النهارده هاخد عينه من العينه ادور فيها على انتي بوديز، وبعد فتره هاخد عينه ثانيه واشوف كميه الانتي بوديز زادت ولا لا. دي معنى كلمه تتر في عينتين مختلفتين ورا بعض. النهارده خدت عينه، جيت بعد يومين 3 4 5 خدت عينه ثانيه، الليفل بتاع الانتي بوديز هنا كان رقم قد كذا، لقيته اتضاعف هنا 3 4 مرات، يبقى العيان ده دلوقتي انكتيف ديزيز. فهمنا يا شباب؟ التريتمنت بتاعنا ادي التريتمنت ستريبتومايسين. ستريبتومايسين يبقى اي ام ستريبتومايسين، وعشان كده بقول لكم القصه الحمد لله من بعد ستريبتومايسين الدنيا اختلفت خالص. ممكن التتراسايكلين ينفع، التتراسايكلين بديل ينفع، وممكن استخدم كومباينيشن في بعض الحالات. نكتب جنب الياسينيا بيستس ان احنا خايفين منها انها تبقى بيولوجيكال ويبن، لانها واحده من التجميعات او واحده من الحاجات اللي بتتحط في تجميعه البيولوجيكال ويبن زي كده. خلاص اكتبوها حتى جنب العنوان عشان ما تنسوهاش. بيولوجيكال ويبن انها ممكن بي يوزد از بيولوجيكال ويبن. قبل ما نقفل بقى الياسينيا بيستس ونطلع البريك، اسال حضراتكم سؤال. لو انت مسؤول عن الصحه في مكان ما، ركزوا معايا في القصه دي. انت موجود في مكان نائي وعايز تمنع البليك، يعني انت رحت في حته زي السلوم وسمعت ان قبل كده كان على الحدود هنا في القرى اللي جنبينا دي في بليك. تعمل ايه في القريه او في منطقه السلوم مثلا عشان تمنع البليك؟ حاجه صحي، ما هو ما فيش دلوقتي. استنى ده جرحي بيفكر، استنى قول يا جرحي. هتقتل الفئران وتخلص منها. صلوا عليا بس، والله هو امتى يا جرحي تقتل الفئران؟ امتى هتقتل الفئران؟ يعني انت دلوقتي في بليك حواليك ولا مفيش؟ طب لو في بليك تقتل الفئران؟ يعني في ظهر في قريه جنبك فيها بليك تقتل الفئران؟ لا. انت قصه انت فور بريفنشن
صلوا على النبي بس. مش هوفر فراخ، اكيد مش هستورد فراخ يا جماعه. بس هي الفكره كلها انه فعليا انت لما بتعمل كنترول للرودنتس في مكان ما، يبقى انت ضامن ان شاء الله رب العالمين ان ما يبقاش فيه وسيط سهل يتنقل منه الديزيز. خلاص؟ من الرات للهيومن مباشره لا، لان الناس في عندها اعتقاد ان الفار لما يعض يجيب طعام، بس ده مش صح. لانه لو اوريدي الرات في بليك كانت هتبقى كارثه في البلد، مش من العضه دي بس. فهمت القصه؟ يعني كانت هتبقى كارثه، لانه هو يتنقل من الرات ده هيموت كده هيموت بعد شويه. خلاص؟ مش بيجي من عض زي ما الناس متخيله. العضه ممكن تنقل ديزيز، دي قصه ثانيه. زي خربشه القطه وخربشه الكلب فيهم ديزيز لان في بكتيريات في الاماكن دي قصه ثانيه خالص. انما مش ينقل بليك. خلاص؟ عشان كده هتلاقوا في البريفنشن اوف كنترول destruction of plague infected animal، شويه الفئران اللي كانوا مجمعينهم اللي ماتوا دول لازم يتحرقوا بعيد عن الناس خالص. انتي رات ميجرز، انتي فلي ميجرز، يعني البراغيث اللي ممكن تبقى الوسيط دي نحمي البني ادمين بقى ونضافه ونرش الولاد كده يعني. خلاص؟ كيمو بروفيلاكسس ده ممكن، والكيمو بروفيلاكسس ده هنديه جرحي لو هو في الوحده الصحيه اللي هو فيها ظهر المرض او في المكان في المنطقه. يعني ده واحد شغال في مستشفى بيجي له حالات بليك، هو هيتنقل له ازاي البليك ساعتها؟ مش بس عشان قصه البراغيث، ده في النمونيك بليك ممكن يجي لي انهاليشن. بندي الكيمو بروفيلاكسس بتاعنا اللي هو التتراسايكل. احنا قلنا التريتمنت ستريبتومايسين وتتراسايكل كومباينيشن. التتراسايكل هنا هيستخدم از ايه؟ از بريفنتيف ميجر او كيمو بروفيلاكسس في فاكسين، والفاكسين ده هنديه جرحي برضه او للناس اللي ات ريسك اللي هم موجودين في المكان اللي ممكن يتنقلوا له. خلاص؟ الناس دول مش جزرات مش كل هو مكان واحد هو والانورجمنت عنيف جدا جدا مع سيستمك ساينس. العيان صغير جدا عمليه كمان ساعات بس هو بلاد استخدام هو ده اللي خلينا سجست شباب. احنا كده خلصنا من اليرسينيا. صلوا على النبي. خلصنا من اليرسينيا بس مش من كل اليرسينيا. اليرسينيا اللي كانت بتعمل بليك كان اسمها يرسينيا تيستس، صح؟ كان اسمها يرسينيا ايه؟ انما في يرسينيا ثانيه اسمها انتيروكوليتيكا وسودو تيوبركلوزس. وكالعاده دايما اقول لكم في موضوع كبير وتلاقي في ديله موضوع صغنن كده، لازم الموضوع الصغنن ده يتسال، يعني ايه يتركز عليه انه ممكن يسالك فيه. زي ما قلنا السالمونيلا فود بويزن كان حته خايبه مالهاش لازمه بس بتتسال في الامتحانات. زي الفيبرو بارا هيموليتيكس، انت بتقول لي هيسيب الكولر ويجيب لي يسيب الكولر ويجيب لي دي. نفس القصه هنا. اليرسينيا في انواع منها اسمها يرسينيا انتيروكوليتيكا ويرسينيا سودوتوبروكلوزس. مشكلتهم ايه دول بقى؟ وعايزكم تركزوا فيهم لانهم من الحاجات الغريبه والمقرفه. يعني الحاجات الغريبه والمقرفه بتدوخ العيان، مش بتدوخ عشان يبقى دراوزي، هي بتدوخ العيان والدكتور اللي ما بيعرفوش تشخيص. مش فاهمه، هتشوفوا دلوقتي. بالرغم ان التريتمنت ترجعوا كده التريتمنت نجيب بالاخر يعني. بصوا التريتمنت هنا ايه؟ ذا ديزيز از يوجوالي ايه؟ سيلف ليميتد. لكن حتى التتراسايكل والنومايكروسايتس من الحاجات اللي بتنفع في السيفير كيسز. كويس، مفيش مشكله. طب ده طلع حاجه كويسه وبنت حلال؟ لا، ده كويسه وبنت حلال لما ربنا يكرمنا ونخف. انما اثناء فتره الديزيز من اسخف الاشياء. ليه بقى حضرتك من اسخف الاشياء؟ تعالوا نشوف الكلينيكال فايندنج الاول. بصوا العيان هيشتكي من ايه؟ بصوا الكلينيكال فايندنجز. infection results in enterocolitis وبيسموها يرسينوزس. ما هي يرسينيا. يعني ايه انتيروكولايتس؟ يعني انفلاميشن في الانتستين والكولون، صح؟ يعني انت بتتكلم جي تي. في الغالب كده معناها انه هيتنقل باي انجكشن اوف حاجه، في اكل هيتاكل هيدخل لي الاورجانيزم، صح كده؟ ولا مش مرتبين افكاركم معايا؟ هو في الغالب هيتنقل باي انجكشن اوف كونتامينيتد فود بالاورجانيزم دوت، احنا لسه ما جبناش سيرته، بس هيخش يعمل انفلاميشن انتستين وكولون اللي هو يرسينوزس. العيان بيشتكي من ايه؟ هنشوف ميزنتريك ليمفادينايتس. كمان الليمف نودز اللي موجوده حوالين الانتستين هي ميزنتريك ليمف نودز يحصل فيها انفلاميشن. ماشي، ايه بقى اللي هيبقى العيان بيشتكي منه؟ فيفر وابدومينال بين، وحطوا تحت كلمه ابدومينال بين دي كذا خط لانه الابدومينال بين رخم قوي. ومعاه دايريه، اسهال زيه زي اي انفلاميشن حصل في الانتستين قبل كده. ممكن تبقى ووتري وممكن تبقى بلادي. خلاص؟ ماشي. كل دي تمشي في نزله معويه. فين الجديد؟
يعني كل الكلام ده كله شفناه مع الايكولاي، شفناه مع حاجات بتاعت الشيجيلا، صح؟ كل الحاجات اللي كانت تعمل جاستروترايتس كانت تديني نفس المنظر، صح؟ او انتيروكولايتس تديني نفس المنظر. امال ايه الجديد هنا بقى؟ بصوا على السطر اللي بعديه وهي دي اللي نعلم عليه. Sometimes the patients are presented with severe pain. انا قلت لك من شويه هو في بين جامد، بس تحديدا اكثر الاماكن اللي ممكن يبقى بريزنتد بيها في الرايت إلياك فوسا. وده لما يجي للمستشفى يتشخص على طول على انه ايه؟ زي خش العمليات وافتح وشيل وانت بقيت زي الفل. يطلع بعد العمليه لسه عنده نقص. ما خافش. هم ما شالوش ازاي ده وضحكوا عليا؟ ده واحده من التفكير. طب ده ايه؟ ده واحد من العيانين فعلا اللي ممكن يخش يعمل ازاي ده ويعمل عمليه مش عارفين هو ايه. في عيان تاني هتاخدوه ما اعرفش انتوا خدتوا الاف ام اف ولا لا؟ سمعتوا عن الاف ام اف؟ فاميليال ميديترينيان فيفر. خدتوها في الفارما وخدتوها في الباثولوجي. خدتوها في الفارما فين؟ لما خدتوا الكولشيسين. وخدتوها فين؟ ما خدتوش كولشيسين؟ وخدتوها في الباثولوجي لما خدتوا الديزيزز بتاعت البروتينيال ديزيز او السيروس. دي الحاجه الوحيده بقى اللي ما خدناهاش. لا ما يجي العيان بتاعك ما هو اتلغى. يعني على كل يبقى اليسرينوزس. خلينا في الحته اللي هنا دي. يسرينوزس يا شباب هو واضح انها انتيروكولايتس عاديه، ايوه، لكن البرزنتيشن ساعات بيلخبط لانه بيجي اكتر ناحيه الناحيه اليمين، ناحيه الرايت إلياك فوسا. فالعيان ممكن يتشخص على انه زايده ويتعمل له عمليه وهو مش زايده، ويرجع تاني لسه عنده البين، ويرجع تاني عنده نفس الاعراض بالظبط. كويس؟ الحاجه الثانيه ودي المشكله الثانيه اللي هي بوست انفكشوس اميون ديزيز. يعني ايه بقى؟ 2 weeks after infection some patients develop reactive arthritis وإريثيما نودوزا. ده ليشن بيجي في السكين، حاجات حمراء في السكين كده. يبقى رياكتيف ارثرايتس وإريثيما نودوزا ده شكل بيجي في السكين. هم دول عباره عن immunological رياكشن. زي ما قلنا في الكامبيلوباكتر حكايه الرياكتيف ارثرايتس، يعني من الاخر الانتي بوديز اللي كانت طالعه تضرب اليرسينيا هتروح تضرب عندي في الجوينتس، او تروح تعمل لي ليجن فين؟ في السكين. ده اوتو اميون رياكشن. خلاص؟ ماشي. يبقى دول هما الحاجتين بس اللي احنا عايزين نعرفهم، رخمين زياده عن قصه الانتيروكولايتس. الانتيروكولايتس ممكن تلخبطني مع الابيسايتس، كمان بعد الانفكشن باسبوعين ممكن يحصل شكل من اشكال الاوتو اكتيفيتي، اوتو اميون اكتيفيتي، ويحصل لي يا اما الريسيمال دوزم في السكين او القصه بتاعت الرياكتيف ارثرايتس. خلي بالك هو ايه اللي في كارثتين تانيين ممكن يحصلوا، هو رير بس ممكن يحصلوا. القصه بتاعت المننجايتس والسبسس ده لو واحد اميونو كومبرومايز بيشنت، لانه المره دي ده اميونو كومبرومايز فالاورجانيزم هيسرح معاه ومش مش هيبقى عنده اي مشكله خالص. ماشي يا شباب؟ طيب ثواني بس، هو انت حكيت لي انها في الجي اي تي، يبقى جت منين في الغالب؟ انجكشن اوف كونتامينيتد فود ودرينكس، صح؟ وهتلاقوا القصه كده. اقروا اول سطر. مين يقرا اول سطر؟ ها؟ قول يا معتصم كده اول سطر عندنا في الدرس خالص. These organisms found in the intestinal tract of animals, rodents, cattle, sheep, dogs, and cats, which they are transmitted to humans through contaminated food and animal feces. بالظبط. يعني في الاخر انا الاكل ده تلوث بالانيمال فيسز ايا كانت، لانه موجود نورمالي في الانتستين بتاعتهم. نعم. الكانز دي واحده من الحاجات اللي تعملها، بس مش دي المشكله بس، هنشوفها كمان في فيلس ديزيز، ده لسه هناخده بعدين، هنحكي عنه في التفصيل القصه الجايه ان شاء الله. طيب لانه دي مش في الراتس بس، دي في انيمالز كتيره ثانيه. اللي انت بتتكلم عليها دي بتاعت الفريم، وهحكي لكم على القصه الجايه. لا دايجنوزس كلام عادي خالص يا شباب، لا دايجنوزس كلام عادي خالص، بس هنعلم على حاجه واحده فيه بس، اللي هي اخر سطر في صفحه 110 الموتيليتي تيست. ايه ده؟ هي موتايل؟ موتايل عند درجه حراره 25. خلاص؟ تعلموا عليها بعد اذنكم انها موتايل عند درجه حراره 25، عشان دي حاجه اللي هتميزها. بقيه الكلام ماشي خالص زي اللاب دايجنوستس اللي شفناه في اليرسينيا، ما كانش فيه اي فرق خالص. يعني بلاد اجار وماكونكي وبايوكيميكال رياكشنز، فاحنا ما عندناش اي كلام جديد هنا. ماشي الكلام؟ طيب التريتمنت زي ما قلنا سيرولوجي ممكن الاقي انتي بوديز، اما التريتمنت سيلف ليميتنج ساعات نستخدم تتراسايكلين. في الحالات السيفير هنطلع بريك ونرجع الساعه 5 الصبح.